تخيل انك ممكن توصل لأي شخص في العالم، لاعب كورة مشهور او ممثل او مغنيك المفضل، عن طريق 6 اشخاص بس. ودي مش خرافة، دي نظرية علمية مثبتة. الموضوع بدأ سنة 1929 لما كاتب اسمه فريجي كارينسي كتب قصة قصيرة عن ان العالم مترابط ببعضه بطريقة معقدة ولكن قصيرة جدا. ساعتها كانت مجرد فكرة أدبية ومحدش اهتم، لغاية لما جه عالم في الستينات اسمه ستانلي ميليجرام عمل تجربة هزت المجتمع. جاب مجموعة أشخاص وطلب منهم يوصلوا خطاب لشخص معين في مدينة أخرى، ولكن مش عن طريق البريد، عن طريق إن هم يدوا الرسالة لشخص ومن شخص لشخص لغاية لما توصل للشخص المستهدف. والنتيجة إن الرسالة وصلت للشخص المستهدف من خلال 6 أشخاص في الغالب. ومن هنا ظهرت نظرية 6 degrees of separation، اللي هي نظرية ال6 درجات اللي احنا بنتكلم عنها النهاردة. ليه العالم مترابط كده؟ في الشبكات الاجتماعية في نوعين من العلاقات: علاقات قريبة اللي هم أصحابك وعيلتك، وعلاقات ضعيفة اللي هم مجرد معارف أو أشخاص شفتهم مرة واحدة في حياتك. الناس فاكرة إن العلاقات القريبة هي الأقوى، لكن الدراسات بتقول عكس كده، إن المعارف هم اللي بيفتحوا لي أبواب وتوصيلات جديدة مش القريبين ليا. وده لأن روابطهم مختلفة، ودي اللي اسمها قوة الروابط الضعيفة. يعني المعارف السطحية اللي فاكرها ملهاش لازمة ممكن تكون بوابة لأكبر فرصة في حياتك. زمان البشر كانوا محدودين في المعارف، دلوقتي انت ماسك موبايل مربوط ب4 مليار شخص. لما الفيسبوك درس الموضوع لقى ان متوسط المسافة بين شخص والتاني هم 4 اشخاص. يعني الدنيا بتصغر. الانترنت مش بس قربنا، ده كسر الجغرافيا والطبقات الاجتماعية. لو عايز تستغل المعادلة دي لصالحك اسمع النصايح دي: وسع دائرة معارفك باستمرار، وحافظ على احترام العلاقات الطيبة، وتواجد في أماكن فيها أشخاص شبهك، واطلب وما تستحيش. النجاح مش بيعتمد على مين انت، ساعات بيعتمد على مين يعرفك. بس استنى، الموضوع مش كله حلو، الموضوع ليه وجه تاني خطير. الوصول السهل ممكن يستعمل ضدك في الابتزاز والتشهير. يعني نفس القوة اللي ممكن توصلك لشخص تاني مهم ممكن توصل أي حد تاني ليك. الفكرة دي لما تفهمها كويس هتغير نظرتك للعالم. انت مش شخص معزول، انت نقطة في شبكة ضخمة ممكن توصلك لكل باب لو لعبتها كويس. قول لنا انت بقى في التعليقات نفسك توصل لمين، وما تنساش الاشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد.